ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ الفيديو بتاع النهاردة هنكمل جينكنز فايل الجزء الثالث. زي ما قلت لكم في الفيديو اللي فات، النهاردة هنعمل جينكنز فايل يبني لنا كلاستر على AWS ويعمل ديبلوي للابليكيشن بتاعنا على الكلاستر ده. يا ريت برضو قبل ما تكملوا الفيديو ده ارجعوا للديسكريبشن، هتلاقوا فيديوز مكتوب عليها واتش فيرست، شوفوها الأول عشان تقدروا تفهموا الفيديو ده كويس. يلا بينا نبتدي ونشوف البروجكت اللي هنشتغل عليه النهاردة. انا هستخدم هنا نفس البروجكت اللي استخدمناه في الفيديو بتاع كوبرنيتيز، وهو ويب سايت عادي مفيهوش باك اند، هتلاقوه موجود جوه coming soon directory. اوريدي هو جواه الدوكر فايل والبلاي بوك فايل وكمان الكوبرنيتيز فايل اللي هنستخدمه عشان نعمل ديبلوي الابلكيشن. عندنا هنا جينكنز دايركتوري وده اللي جواه جينكنز فايل اللي احنا هنستخدمه، وتيرا فورم ده اللي هيبني لنا الاي سي 2 اللي هننزل عليها جينكنز. وعندنا برضو السكريبت اللي فيه كل التولز اللي احنا هنحتاج ننزلها بعد ما نعمل الاي سي 2. اول حاجه هعملها هنروح نبني الاي سي 2. هدخل جوه تيرافورم دايركتوري وهقول له تيرافورم انت، وبعد كده هقول له تيرافورم ابلاي داش اوتو ابروف. تمام، هو دلوقتي عمل لنا الاي سي 2 وده البابليك اي بي. هاخده كوبي وتعالوا نكونكت على الماشين اس اس اتش. هعمل الفايل اللي هينزل لنا كل التولز اللي احنا محتاجينها. هكوبي السكريبت وهديله executable permission، وبعدين run script. هبوز طبعا هنا عشان هياخد وقت، واول ما يخلص هنكمل. هو كده خلص ونزل لنا جينكنز. تعالوا دلوقتي ناكسس جينكنز. على فكرة السكريبت اللي موجود في كل بروجكت مختلف عن التاني، انا بسيب بس الحاجات اللي احنا محتاجينها. يعني هنا مثلا انا زودت ميني كيوب ستارت عشان هنحتاجه. هناخد دلوقتي الاي بي ونروح ناكسس جينكنز. هعمل سيت اب لجينكنز عادي. اول حاجه هحتاج اعملها في جينكنز اني اعمل اد للكريدنشالز اللي احنا هنستخدمها. فهاجي هنا عند مانج جينكنز، مانج كريدنشالز، جلوبال، اد كريدنشالز. هعمل اد للجيت هاب كريدنشالز. برضو محتاج دوكر هاب كريدنشالز زي ما قلت لكم في الفيديو اللي فات. بستخدم مكان الباسورد هنا بستخدم توكن، ووريتكم في اول جزء بنجيب التوكن منين، من الدوكر هاب. طيب كل اللي احنا عملناه ده دلوقتي اتعمل قبل كده وعارفينه. الجديد بقى اني هحتاج اضيف الكريدنشالز بتاعه AWS بما ان جينكنز هيحتاجها عشان يقدر يعمل لنا كرييت للكلاستر. لو فاكرين في اول فيديو خالص بتاع جينكنز احنا اضطرينا نعمل AWS configure وناد السيكريت كي والسيكريت اكسس كي على الماشين بتاعتنا عشان اقدر اخلي الماشين بتاعتنا تتعامل مع AWS وتروح تكريت الكلاستر. فعشان اضيف الكريدنشالز بتاعت AWS هحتاج انزل بلجن اسمه CloudBees AWS Credentials. لو جيت هنا عند Manage Jenkins Manage Plugins ودورت في Available على AWS،
هلاقي هنا CloudBees AWS Credentials. هعلم عليه واقول له install without restart. تمام. هاجي تاني عند manage credentials. لو جيت هنا بقى هلاقيه ضاف لي هنا AWS Credentials، وجاب لي هنا مكان اضيف فيه الاكسس كي والسيكريت اكسس كي. برضو هتأكد من الاي دي لان انا هستخدمه هنا في الجينكنز فايل. فلو جيت هنا كده انا مسميه AWS Credentials. تمام كده جينكنز جاهز. هاجي هنا اعمل نيو ايتم وادي البروجكت اسم بايبلاين، وهنا برضو بايبلاين. خلينا نكتب الجينكنز فايل هنا ونشرحه، وبعدين نروح نستخدم الاوبشن التاني من الجيت هاب. انا قلت له هنا ده البايبلاين ويعمل ران للبايبلاين ده على اي ايجنت، وضفت هنا الدوكر هاب كريدنشلز اللي احنا ادينا لها اي دي دوكر هاب as a environment variable اسمها دوكر هاب كريدنشلز. وعملنا التو ستيجز دول في الفيديوز اللي فاتت، انه يروح يعمل دوكر لوجن وبعدين يدخل جوه الدايركتوري ويعمل ران للبلاي بوك. البلاي بوك ده اللي هيروح يتأكد ان مفيش كونتينرز شغالة، ولو موجودة يعمل لها ريموف، وبعدين يعمل بيلد للإيمج، وبعدين يعمل لها بوش على الدوكر هاب. وبعد كده لما نيجي نديبلوي الابليكيشن هو هيستخدم الإيمج اللي موجودة على الدوكر هاب دي هنا. طيب هو أنا الخطوة اللي بعد كده الستيج التالتة المفروض يعمل إيه؟ لو جينا كده في البروجكت اللي عملناه ساعة كوبرنيتيز في الريدمي هنا، أنا قلت له يعمل إيه؟ قلت له يعمل create للكلاستر. استخدمت الكوماند ده EKSCTL create cluster واديت نيم للكلاستر وقلت له المينيمم نودز 2. طيب لما انا عملت ران للكوماند ده من على الماشين بتاعتي واوريدي انا عامل AWS configure وضايف السيكريت كي والسيكريت اكسس كي على الماشين بتاعتي، فقدرت اعمل create للكلاستر على طول من الماشين عندي. طيب جينكنز دلوقتي مش متوصل ب AWS، فلو عملت ران للكوماند ده كده عادي زي ما انا عامل كوماند الدوكر لوجن وانه يروح يرن البلاي بوك، هيعمل ايرور. فازاي احل الموضوع ده؟ هكتب الستيج وبعد كده هشرحها. طيب انا هنا قلت له ايه؟ لو جينا كده لمنا على الجزء ده كده، انا المفروض جوه الستبس زي هنا كده بكتب SH وبعدين بكتب الكوماند. فانا هنا كاتب له اهو في الجزء ده كده SH وكاتب له الكوماند. بس انا عشان اخليه يرن الكوماند ده قلت له رن الكوماند ده باستخدام الكريدنشلز اللي انا كاتبها لك هنا فوق. طيب تعالوا نقسمهم كده واحده واحده. انا في الاول قلت له ايه؟ قلت له with credentials وفتحت براكت و2 square brackets. تمام، تعالوا نعمل سبيس كده عشان تبين. وبعدين قلت له اسم الكلاس Amazon Web Services Credentials Binding، وضفت هنا الاي دي بتاع الكريدنشلز اللي احنا عملنا لها اد، وقلت له يستخدم الاكسس كي فاريبل والسيكريت اكسس كي فاريبل از ا فاريبل. طيب معلش هو الكلام ده انا جبته منين؟ وده اللي هياخدنا لحاجه تانية في جينكنز بتساعدنا نكتب الجينكنز فايل. لو عملت سكرول كده ودخلت على بايبلاين سينتكس في البيج دي هتساعدنا ازاي نقدر نكتب الكلام اللي احنا محتاجينه جوه الجينكنز فايل. لو دخلت هنا جوه سامبل ستيبس في الدروب داون منيو دي هلاقي حاجة اسمها with credentials. فأنا عايز أعرف لو أنا هستخدم credentials معينة هكتبها إزاي. هاجي هنا في البايندنجز وأقول له الcredentials دي بتاعت AWS، فهو already عامل variable بالاسم ده للأكسس كي وللسيكريت أكسس كي، وأوتوماتيكلي هو عمل لها add من هنا، عمل add للcredentials بتاعت AWS من هنا. طيب لو نزلت تحت شوية كده هلاقي فيه generate pipeline script. لو عملت generate هلاقيه هو هنا كاتب لي الكلام اللي انا محتاجه. اول حاجه with credentials وبدلنا الكلام ده بالكلاس
اهو الكلاس امازون ويب سيرفيس كريدنشالز بايندينج، وجوه هنا السكريبت اللي انا هعمل له ران. لو رجعنا كده تاني للجينكنز فايل زي ما قلنا مستخدمين with credentials، وده الكلاس وده الكريدنشال اي دي، وبعدين قلت له في السيكريت اكسس كي فاريبل استخدمت السيكريت اكسس كي فاريبل زي ما هو، والاكسس كي والسيكريت اكسس كي. فانا كده قلت له روح اعمل لي ران للكوماند ده باستخدام الكريدنشالز اللي احنا ضايفينها لك هنا. طيب المفروض ان احنا اول خطوه نعمل كرييت للكلاستر. لو رجعنا كده للريد مي تاني هنلاقي بعد كرييت الكلاستر اروح اعمل كرييت للنيم سبيس. خلينا نضيف هنا الستيج بتاعت النيم سبيس، وبعد كده هرجع اقول لكم ايه موضوع الكوماند ده. برضو عشان ارن الكوماند ده في الستيج دي هستخدم نفس الكلام اللي كتبته فوق هنا، وهغير بس الكوماند واقول له kubectl create namespace واسم النيم سبيس coming soon. طيب ايه بقى الكوماند ده وانا ليه ضايفه هنا مع create الكلاستر؟ لو انا عملت رن للبايب لاين من غير الكوماند ده كده هيعمل create للكلاستر، وبعد كده هيفيل لما يجي يعمل create للنيم سبيس، عشان لما يعمل create للكلاستر مش هيعدل الكيوب config فايل اوتوماتيكلي زي ما بيحصل لما بعمل create من الماشين بتاعتنا. فلازم اعمل رن للكوماند ده عشان يعدل الكيوب config فايل باسم الكلاستر. وانا هنا كل اللي قلته له AWS EKS update cube config والنيم، وحطيت له اسم الكلاستر coming soon cluster. طيب تعالوا نرجع للريدمي ونشوف ايه الستيج اللي بعد كده. كده هيعمل create للكلاستر وبعدين نيم سبيس. بعد كده المفروض يروح يرن المانيفست فايل بتاعت كوبرنيتيز الديبلويمنت والسيرفيسز. فهاخد برضو نفس الكلام وهنضيفه هنا. دي الستيج الاخيره اللي هي deploy، نفس الكلام اللي استخدمناه فوق، وهقول له هنا ادخل جوه كوبرنيتيز coming soon k8s، وبعدين اعمل run لكubectl على النيم سبيس اللي اسمه coming soon، واعمل apply للديبلويمنت وبعدين السيرفيسز. انا اوريدي كاتب الكلام ده على الفايل اللي عندنا هنا في البروجكت جوه جينكنز فايل. هيعمل دوكر لوجن وبعدين يعمل بوش للايمج على الدوكر هاب، وبعدين هيكريت الكلاستر ويكريت نيم سبيس وبعدين يعمل ديبلوي. طيب في كوماند هنا ستيج هنا كده انا عامل لها كومنتس. ايه الستيج دي؟ خلينا نروح نبيلد ونران البايب لاين وبعد كده هرجع اقول لكم ايه الستيج دي. هاخد اللينك بتاع ريبوزيتوري وهقول له هنا استخدم من الجيت هاب، هنا اليو ار ال وهنا الكريدنشالز بتاعت جيت هاب والبرانش اللي عندنا مين، وجينكنز فايل موجود جوه كوبرنيتيز جينكنز فايل. هقول له سيف وتعالوا نعمل بيلد. تمام، هو كده شاف الريبوزيتوري عمل دوكر لوجن. لو جينا فتحنا دوكر هاب برضو الايمج هي دي coming soon اهو، من ثواني اتعمل عليها بوش. الكلاستر طبعا هياخد تقريبا ربع ساعة او تلت ساعة، فهنبوز هنا ونرجع نكمل اول ما يخلص. تمام، هو كده عمل لنا كرييت للكلاستر وعمل نيم سبيس وكمان عمل ديبلوي للابليكيشن. زي ما انتم شايفين كرييتنج كلاستر خد حوالي ربع ساعة. طيب انا هشوف الابليكيشن بتاعي ازاي؟ لما عملت الموضوع ده من الماشين بتاعتي دخلنا على K9S وجبنا منه الاكسترنال اي بي اللي دخلنا بيه على الابليكيشن. انا دلوقتي لو جيت افتح K9S من على جينكنز مش هلاقيه شايف لا الكلاستر ولا النيم سبيس اللي انا عملت لهم كرييت. لو جينا هنا كده قلنا له K9S هلاقيه طبعا شايف هنا ميني كيوب، ولو جيت هنا على نيم سبيسز برضه مش هلاقيه شايف النيم سبيس اللي انا عملت له كرييت. فعشان اشوف الكلاستر والنيم سبيس من K9S هحتاج اضيف الكريدنشالز بتاعت AWS زي ما كنا بنعمل بالظبط على الماشين بتاعتنا. هقول له هنا AWS configure واضيف السيكريت كي والسيكريت اكسس كي. بعد ما قلت له السيكريت كي والسيكريت اكسس كي والريجون كمان بتاعتي، تاني حاجه محتاج اعملها بعد ما اضيف ال AWS credentials على الجينكنز ماشين، محتاج اعمل رن للكوماند اللي انا عملت له رن بعد creating cluster اللي هو ده AWS EKS update cube config name coming soon cluster. انا ما كنتش هعرف ارن الكوماند ده هنا
من التيرمينال لو انا ما كنتش عامل اد للاي دبليو اس credentials على الجينكنز ماشين. فلو عملت كده هيقول ان هو ابديتد، ولو جيت ادخل على K9s هلاقيه هنا شايف الكلاستر بتاعي coming soon cluster. ولو جيت هنا على namespace هلاقي namespace coming soon عليه 2 pods، وكل بود عليها كونتينر، والكونتينر جايب الايمج اللي موجودة على الدوكر هاب. ادي النيم سبيس وده البود وادي الكونتينرز. ولو طلعنا بره خالص كده كنترول A ودخلنا على سيرفيسز هلاقي هنا الاكسترنال اي بي اللي انا هستخدمه عشان اكسس الابلكيشن بتاعي. لو خدته كده كوبي كده الابلكيشن بتاعي شغال من على الكلاستر. طيب في جزء في البايبلاين انا كنت عامل له كومنت اللي هو الجزء ده. انا دلوقتي لو حبيت اران البايبلاين ده كمان مره، نفترض مثلا انا زودت فيتشر جديده في الويب سايت ده وعايز اعمل بيلد وديبلوي من اول وجديد، لو عملت له ران هيعمل فيل طبعا عشان اوريدي في كلاستر بنفس الاسم ده موجود. فلو جه يعمل هنا تاني كرييت كلاستر هيفيل في الستيج دي. فعايز اعمل ستيج قبل ما يكريت كلاستر تاني يعمل ديليت للكلاستر. طيب دي سهله، هاخد نفس الكلام اللي انا كاتبه هنا ده كده واضيفه هنا واران كوماند تاني اسمه EKS delete cluster واسم الكلاستر والريجن. فكده هيعمل ديليت للكلاستر وبعد كده يروح يعمل كريت من اول وجديد. المفروض كده تمام. لا برضو بعد ما بيعمل ديليت للكلاستر قدامك هنا من البايبلاين بيبقى لسه في حاجات بتتعمل في الباك جراوند، فمش هيكون الكلاستر كومبليتلي ديليتد قبل ما يخش في الستيب اللي بعدها. فبرضه هيجي عند كريتنج كلاستر ويفيل. فانا هنا جيت قلت له ايه، تعالوا نعمل انكومنت كده لللاينز دي. فانا هنا كده قلت له ايه، عايزك بعد ما تعمل ديليت للكلاستر عايزك تستنى شويه، اعمل سليب لمده 180 ثانيه يعني حوالي 3 دقايق. فكده بعد ما يعمل ديليت هيفضل في الستيج دي لمده 3 دقايق فيكون الكلاستر كومبليتلي ديليتد، وبعد كده يخش في الستيج اللي بعدها عشان يكريت كلاستر من اول وجديد. طيب خلينا نعمل بوش للكلام ده على جيت هاب. وتعالوا نعمل له ميرج مع المين برانش. تمام. المفروض لو انا جيت هنا كده وجيت اعمل بيلد من اول وجديد يروح يديليت ويكريت من اول وجديد. قبل ما نعمل له ران تاني خلينا نعمله باستخدام بلو اوشن. ايه بلو اوشن؟ بلو اوشن ده بلجن. لو جينا هنا كده manage plugins ده بلجن في جينكنز بيوريك البايبلاين وهو راننج بشكل مختلف شويه. لو جينا هنا كده هنلاقي جوه البايبلاين اللي احنا عاملين له كرييت اوبن بلو اوشن. تعالوا نجرب نعمل ران كده ونشوف ايه اللي هيحصل. هو دلوقتي راننج، تعالوا ندخل جواه ونشوفه. تمام، هو عمل كده دوكر لوجن ودلوقتي شغال في الستيج اللي بعديها بيلد والبوش الدوكر فايل. ولو جينا هنا هتلاقوا كل اللوجز بتظهر لنا هنا. دلوقتي بيعمل ديليت للكلاستر، هياخد طبعا وقت شويه فخلينا نبوز هنا ونرجع نكمل. هو دلوقتي خلص ديليتنج كلاستر وزي ما انتم شايفين هو دلوقتي عامل رن للسليب، فهيستنى حوالي 3 دقايق وبعد كده يرن الستيج اللي بعدها. الميزه في بلو اوشن انه كتب لك هنا الكوماند اللي معمول له راننج، وتقدر تدخل هنا تشوف ايه اللي حصل وترجع كمان للستيج اللي قبلها مثلا وتشوف كل اللوجز. ولو رجعنا عند الستيج اللي بعدها مثلا هتشوف الكوماند اللي كان معمول له ران وكل الديتيلز اللي حصلت. اول ما يخلص ال3 دقايق هيكمل كريتنج كلاستر. هو خلص ديليتنج كلاستر، هو دلوقتي بيكريت الكلاستر ما عملش ايرور
ولو جيت هنا عند ديليت كلاستر كده هلاقيه تمام، عمل ديليت تمام، وعمل سليب لمدة 3 دقايق. زي ما انتم شايفين كده عمل كريت للكلاستر، وعمل كريت للنيم سبيس، وكمان عمل ديبلوي. وفي حاجة هنا برضو في بلو اوشن تقدر تشوف اللوج اللي حصل في نيو بيج كده، او تقدر تعمل داونلود لللوج فايل على الماشين بتاعتك. ولو جيت برضو على جينكنز وعملت ران الكوماند كمان مرة عشان يابديت الكيوب كونفيج، هقدر ادخل كده على K9s واشوف الكلاستر بتاعي موجود. لو دخلنا هنا على سيرفيس هلاقي الكلاستر هنا، وده الاكسترنال اي بي. ولو جيت اجربه كمان مرة هلاقي الابليكيشن بتاعي شغال. ولو دخلنا هنا على AWS وعملت ريفرش هلاقي دي الجينكنز EC2، ودول التو نودز اللي اتعمل لهم كرييت عن طريق الكلاستر. وفي EKS هلاقي هنا الكلاستر راننج، وبرضه في الكلاود فورميشن هلاقي كل حاجة معمول لها كرييت. وده كان فيديو النهاردة. استنوني في جينكنز فايل الجزء الرابع، هنشرح حاجة جديدة. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. شكرا جدا، مع السلامة.